السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ يا رب الكل تكون بخير. اكو موضوع قاعد اتداول هذا الاسبوع بهاي البنية الصغيرة. يعني الله يخليكم، كافي، عيب عيب تتداولون بيها على مود تصيرون ترند او تاخذون. لا تتنمر، طفلة يعني راقصة بعرس، يعني ايش دعوة؟ ايش دعوة سويتوها؟ ناس تطلع مدري سوت برنامج براسه. الشباب يابا على كيفكم، يعني الله يحفظكم. مو هذا اذا البنية اذا صار بيها شيء، مو هذا بعدين تتندمون انتم، ها احنا سوينا الفيديوهات. والله العظيم حرام حرام. يعني مثل ما شوف هسه ابنك ما تاخذه بعرس، يعني ما يرقص، ما اعرف. هي هاي الطفوله، يعني هاي الطفولة حلوة من يرقصون شيء قد. يعني ليش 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 تتنمرون عليهم؟ ليش؟ دكافي دكافي، يعني الا تصير سالفه. يلا لا، احنا قدمنا برامج الشباب والكليات. عيب، بالقران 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 بالقران، اذا ما انحذفت الفيديوهات، اذا ما انحذفت هاي البنية، انا اصلا لا اعرف ولا بت، بس اليوم ايش شفت موضوع، بس الموضوع طال حتى لا تصير غير شيء خطيه، يعني عائلتها اهلها وهي يتيمه. يعني كافي تنشرون وكافي تتلوقون، دي كافي. تريد ترند؟ تعال انا انطيك مشهد، روح صير ترند. كافي يا حبايب، والله العظيم باع بالقران، ما يمسح المشهد اللي المتنمرين عليه، راح ادور البيجات كلها زين، والله اقدم عليه قضية، وحق هذا الله قدم عليه قضية زين، وهو والقضاة. تكافي لكم، عيب، صغيرة بنيه طفله. خلاص اكو ناس تقولها قعدي سكتي، اكو عندها عام، عندها خال، عندها ام. سمعت يا جماعة.